بالظبط والطيب قرب ليا حبتين، خديني من اللي فيا، حطي فيا كل خير، ما تبعديني سعودي عنك حنستمر بايدين. مش كده يا قلبي مرة واحدة ليلي طار، في حزن جوايا مش سايح حتى الحيطان، يا ما قلبي ضحى فداهم بس ما حدش دام. طب خدني من اللي فيا وحزني في حضني، وعديني ان ابقى قربي، ابعديني عنهم قبل قلبي مش عاوز غير. خدني من اللي فيا وحزني في حضني، وعديني ان ابقى في قربك، ابعديني عنهم قبل قلبي مش عاوز غير. وعيوني اتملت سيكا ابو السيكا حبيب القلب، الف الف الف. صور الفنان هذا فخر سيكا، فخر الشباب، لازم يكون قدوتنا. ليه في قلبي بس يتقال ما بحبهاش، مال يرخص لي بين الناس والمال. خدني من اللي فيا وحزني في حضني، وعينيني تعاني كنت بغني معي ما بعرف ليش. ابعديني عنهم قبل قلبي مش عاوز غير. خدني اللي فيها وعديني ان ابقى في قربك، ابعديني عنهم قبل قلبي مش عاوز غيرك. ما فيش حاجة بتكسرني غير كل يوم انك بتكسرني، ما انا عارف هتخسرني، انا قلبي دليل عنهم قبل قلبي مش عاوز غير. قتل وانت عيونك تقتلني، لا برعت امانة وعيونك تجبرني، لعيونك عم قتل وانت عيونك تقتلني، لا برعت امانة وعيونك تجبرني. لو تروح انا اللي كمان، لو انت صوت انا اللي كمان، لو انت ناس انا بعطيك مان، بالله بالله بس ضلي مان. لو انت روح انا اللي كمان، لو انت صوت انا اللي كمان، لو انت ناس انا بعطيك مان، بالله بالله بس ضلي مان. البداية. يلا يلا كل حزن على شي خسرة يا قلبي سباب، شدت وحدتي سمعت صمت الهدوء، الله بعت لي اياك يا صمت الغروب، شدت وحدتي سمعت صمت الهدوء، والله بعت لي اياك يا صمت الغروب. اسمعي قلبي بدقة لما كان العمر تعلم اللغة. انتي وهمه كم زقة وحق الرب ما عيش ولا دقة. اسمعي قلبي بدقة لو ما كان العمر بقى، انتي وهمه وكم زقة وحق الرب ما عيش ولا دقة. الله الله الطرب مصطفى. ما حسبت حسابي ما تخلينا انام. يلا اللي بعدنا. تركتني هو ما قالوا لا نسيت كل شي، يا ما قالوا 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 وضاع. هو العضو؟ رميتني للعداية مع وش حالي خدت انا غرامة، رميتني للعداية وحكيت عن غرامة يا ماما وليه ايه من دين وش حالي خدت انا غرامة، رميتني للعداية وحكيت عن غرامة يا ماما وليه. تدري انك ابن بلدي، شو بدي صوتنا راح. ابن بلدي. يسعد لي مساكم مرة ثانية، وانبسطت شفت هالوجوه الحلوة. لا وين؟ عندك عمر ما هوينا. وين؟ وين رايح؟ احنا اولا اليوم بدنا نرحب فيك، هيك غادر بسرعة مش مسموح. يعني اول زيارة لك على الاردن، وسعيدين بتواجدك معنا. وين رايح؟ نورتنا وفخورين لسه ما فيك. ما شو؟ سيكا please معنا لو سمحت، ابن بلدي. معذبنا. فاليوم شايف جمهورك، انا بعتقد الكل حاسدني لان اليوم واقفة معك. تقويم حبيبي ان شاء الله الف مبروك. تشرف فيك. شكرا ونورت بلدك الثاني، اهلا وسهلا فيك. كل الموجودين اخوتك. مشهور. واكيد كل واحد فيهم بتمنى انه يعزمك لنقوم بكرم الضيافة اللي معروف عنا اهل الاردن وفلسطين. حبيبي النشامى نور. معروفين، النشامى معروفين والنعم منهم، اهلي وناسي. الله يعزك، اهلا وسهلا. تشرفت فيك. طبعا اليوم فوري ومجانا. اخوان مشهور قريبا راح يكون بالاسواق، ترقبوا number 1. ولعت ولعت والله، هيك الدجاجة رح تكون ترقص بالمعدل. ورجونا الدجاجة كيف رح ترقص بالمعدل هيك. شوفوا الرقص، يا سلام. البنك رفع. مشهور قادم، اسمع جوعوني والله جوعوني. مشهور قادم دين، مشهور قادم، قومي. Hello hello. يا اخوان. شو جوات ال box؟ ليش الاسد والحمار دائما بيتضاربوا؟ اسمعوا ال box كله جاج. يا جماعة الخير، شو بتتوقع يكون جوا ال box؟ البداية أو وين الدجاج؟ هلا والله يابا. قلادة من الذهب. لا حلو. بصراحة ما توقعت بالون، ما توقعت بلالين، توقعت دجاج. دجاج زيك. بصراحة مفاجأة كبرى. تفضلوا على العشاء ومن بعدها ان شاء الله. الله يبارك فيك. انا اتوقع يعني توقعت دجاج، دجاج بلالين هاي. الصراصير. يلا رايحين ناكل مشروم. بدك تاكل دجاجة؟ هاي دجاجة خذها. انا عظم بس بدون دجاج. هاي صوت مشروم. 1 2 3 4. هاي الاغاني اللي بتحبها لين. لا. ها مبسوطة مبسوطة لما طلع الشام يغني ما عملت اشي. سيارة صح. يلا يلا. يلا روحي. يعني بصراحة شيء بجنن. هسه دور قمة ستار على دجاج. شو اللي بيعجبني فيكي؟ بتتأثري بالشيء اللي بتنزليه. okay. انبسطنا. بصراحة يا اخوان خلوها بعدين. جديد من طبعا ما راح اخليها بنفسي قبل ما اروح، ده صار بالبلالين والله العظيم. وبتاخذهم معي على الاوتيل. صورتي؟ جايب لك الوردة لك. صورت فيها؟ لا بعد ما خلص. Hi guys. Hi guys. صورت فيهم ولا لسه؟ نعم بدك تصور مع البالون؟ طيب يلا تاخذ البالون بسرعة. شوي تاخذ بدنا ناكل، بدنا ناكل خلص. انا يا اخوان خلونا ال coach من اول ما بلش ال event هو بده ياكل. هلا والله، هلا والله. جعان coach صح؟ حصل عيونك احلى. يلا اليوم free. كيفك يا غالي؟ انا اليوم قد ما بوست دخلت موسوعة جينيس. كيفك، شو الاخبار؟ ان شاء الله بخير حبيبي القلب. والله بخير. شو هالحلاوة، شو هالحلاوة. مشتاق لك، صار لي مشتاق 5 سنين. يا اخوان هذا اخر مرة شفته قبل 5 سنين، بس شو رايك بعد 5 سنين؟ انت يعني القالب غالب من يوم يومك. الله الله حبيب قلبي. والله اشوفك. حبيبي تعال ناخذ صورة مع بعض. طبعا كلكم بدكم تعرفوا شو كان موجود داخل ال box في انا مشهور، بس طلع بلالين بالغلط، بس شو كان لازم يطلع؟ دعبول. والله نورت، والله نورت دعبول. حبيبي يا النوس، نورت. كيف الحال، شو الاخبار؟ والله مشتاق لك، شو اخبارك؟ ولك يا